بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله سبحان الله العظيم. يا رحيم يا رحيم يا رحيم سبحان الله العظيم. يا رحمن يا رحمن يا رحمن سبحان الله العظيم. يا وهاب يا مسبب الأسباب سبحان الله العظيم. يا مفتح الأبواب سبحان الله العظيم وبحمده. يا قادر يا مقتدر سبحان الله العظيم وبحمده. يا قاضي يا عادل سبحان الله العظيم وبحمده. يا عالم يا حاكم سبحان الله العظيم وبحمده. يا كبير يا متكبر سبحان الله العظيم وبحمده. يا طهور يا شكور سبحان الله العظيم وبحمده. يا لطيف يا خبير سبحان الله العظيم وبحمده. يا نفاح يا مرتاح سبحان الله العظيم وبحمده. يا باعث يا وارث سبحان الله العظيم وبحمده. يا طالب يا غالب سبحان الله العظيم وبحمده. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة
لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله، وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعوتي من غير رد، وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين، وادفع عني هذين بحق الإمامين السبطين الحسن والحسين عليهما السلام، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله، سبحان الله العظيم. يا رحيم يا رحيم يا رحيم، سبحان الله العظيم. يا رحمن يا رحمن يا رحمن، سبحان الله العظيم. يا وهاب يا مسبب الأسباب، سبحان الله العظيم. يا مفتح الأبواب، سبحان الله العظيم وبحمده. يا قادر يا مقتدر، سبحان الله العظيم وبحمده. يا قاضي يا عادل، سبحان الله العظيم وبحمده. يا عالم يا حاكم، سبحان الله العظيم وبحمده. يا كبير يا متكبر، سبحان الله العظيم وبحمده. يا طهور يا شكور، سبحان الله العظيم وبحمده. يا لطيف يا خبير، سبحان الله العظيم وبحمده. يا نفاح يا مرتاح، سبحان الله العظيم وبحمده. يا باعث يا وارث، سبحان الله العظيم وبحمده. يا طالب يا غالب، سبحان الله العظيم وبحمده. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبح لله ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر
الآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. والذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد واستجب دعوتي من غير رد. وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين وادفع عني هذين بحق الإمامين السبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين.